الشهر، الاخر تاع الشهر تخلص تشومر، bien sûr، parce que زوج صوردي ما تشومر. C'est bon، 15 يوم الاخرين تولي دخان وتبرادي. الاول تاع الشهر نكون فرحانه، صح، ال deuxième semaine، troisième semaine نبدا نتشومر.